لا تهرب، إنها آية الكرسي وليست أغنية، ومن نشرها له أجر 84 عام. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. أسأل الله أن يحفظك ويسعدك ويوفقك وينور دربك ويبعد دمعتك ويزيد بسمتك ويحقق أمنيتك ويبعد ضيقتك ويقضي حاجتك ويرفع منزلتك ويثبت قلبك ويسهل أمرك ويبارك في عمرك ويصلح بالك ويغفر زلتك ويعتق رقبتك ويعفو عنك ويفرج همك وينفس كربك ويصلح لك ذريتك ويرزقك البر بأبيك وأمك ويبارك لك في مالك وأهلك وولدك وحياتك ويسعدك ربي في الدارين. نسألك يا رحمن يا رحيم أن تؤلف بين قلوبنا وتبدل همنا إلى فرج وخصامنا إلى وحدة وتعاضد. لا تكلنا يا الله إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج عنا كل كرب وهم وأدخل علينا السعادة والسرور. اللهم كن للمسلمين والمستضعفين في كل مكان، فرج همهم ونفس كربهم وتول أمرهم. اللهم فرج هم كل من ضاقت عليه دنياه ودمعت عيناه وبدل حزنه بفرح يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من الضيق إلى الفرج ورحابة الفرح، يا سابغ النعم ويا دافع النقم ويا فارج الغم ويا كاشف الظلم ويا أعدل من حكم ويا حسيب من ظلم ويا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية. اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء. كلام سوف يريح قلبك بإذن الله. شيئان يحددان من أنت: الصبر عندما لا تملك شيئا، وأخلاقك الرفيعة عندما تملك كل شيء. أنت رائع حينما تتجاهل من يسيء إليك، وكريم حين تخفف من أحزان غيرك، ولطيف حين تهتم بمن حولك، وجميل حين تبتسم مهما كانت الظروف. تذكر أننا سنرحل يوما ما وسيبقى الأثر. لا تحسد الناس على راحة ظاهرة، فإن نصيبهم من الابتلاء لم يرى. الطيبون تنقذهم يد الله مهما تعددت خسائرهم. لا يوجد اثنين خسروا بعضهم بعضا إلا وكان هناك طرف ثالث. ستظل تمتحن في شيء تركته لله حتى يعلم الله صدق توبتك. لا تعاشر الحيادي، سيخذلك. الإنسان الطيب تراه دائما مبتسم ويضحك كثيرا ولا يبالي لشيء، وتراه أيضا يسامح كثيرا ويتجاهل كل ما يؤلمه، لكن لا أحد يعلم ما بداخله إلا الله. إلى ابني الكبير، الله يرفع شأنك ويعلي مقامك ويجعل السعادة ساكنة في قلبك ويعطيك حتى يرضيك في الدنيا والآخرة. يا رب احفظه من كل سوء وباعد عنه كل حسود، ووفقه لطاعتك
وارزقه من حيث لا يحتسب. إلى بنتي الكبيرة: الله يرفع شأنك يا حبيبتي ويعلي مقامك ويجعل السعادة ساكنة في قلبك ويعطيك حتى يرضيك فالدنيا والآخرة. يا رب احفظها من كل سوء وباعد عنها كل حسود ووفقها لطاعتك وارزقها من حيث لا تحتسب.